التحكم الإلكتروني في التآكل أوتوروست واريور كوسيلة لمنع الصدأ والتآكل في المركبات. الصدأ هو بالفعل عملية طبيعية تحدث عندما يتفاعل المعدن مع بيئته، خاصة في وجود الرطوبة والأكسجين. يهدف أوتوروست واريور إلى معالجة هذه المشكلة من خلال استخدام المبادئ العلمية والتقنيات الإلكترونية للتدخل في عملية الصدأ وإطالة عمر المركبات. التحكم الإلكتروني في التآكل. المبدأ الأساسي وراء أوتوروست واريور هو إدخال شحنة كهربائية يمكن التحكم فيها على سطح المعدن للتدخل في عملية التآكل. من خلال تطبيق شحنة ثابتة صغيرة على جسم السيارة، كما ذكرت، فإن الهدف هو إنشاء مجال إلكتروستاتيكي يمنع تفاعل الأكسدة المسؤول عن تكوين الصدأ. وقد تم إثبات فعالية هذا النهج في العديد من الصناعات، بما في ذلك خطوط الأنابيب تحت الأرض، والسفن البحرية، ومنشآت صناعة النفط. في هذه السياقات، تم استخدام أوتوروست واريور للتخفيف من التآكل وإطالة عمر الهياكل المعرضة لبيئات قاسية. فكرة استخدام أوتوروست واريور لحماية هياكل السيارات من الصدأ هي تطبيق مبتكر لهذه التقنية. الأمل هو أنه من خلال إدخال شحنة كهروستاتيكية وقائية، يمكن حماية المناطق التي تعرض طلاء الطلاء للخطر بسبب الخدوش ورقائق الحجر وما إلى ذلك من عملية الصدأ. ويهدف هذا الإجراء الوقائي إلى إطالة عمر جسم السيارة وتقليل الحاجة إلى طرق مقاومة الصدأ التقليدية. من الواضح أن نظام التحكم الإلكتروني في التآكل أوتوروست واريور يقدم طريقة مبتكرة وبديلة لطرق منع الصدأ التقليدية، مثل الطلاءات. ترتكز هذه التقنية على مفهوم استخدام قدرة السيارة على توليد السعة والحفاظ عليها، وذلك من خلال وحدة أوتوروست واريور الإلكترونية، لتوفير الحماية ضد الصدأ. يبدو النظام متعدد الاستخدامات، حيث تمتد التطبيقات من استخدام السيارات إلى الصناعات الخفيفة والثقيلة. إحدى المزايا الرئيسية التي تم تسليط الضوء عليها هي قدرتها على حماية ما يصل إلى 40 مترا مربعا من الصفائح المعدنية المطلية، وهو أمر مهم بالنسبة للهياكل الأكبر حجما مثل المركبات. علاوة على ذلك، تظهر مرونة نظام أوتوروست واريور من خلال قدرته على حماية المناطق الأصغر، مثل الأجهزة المنزلية مثل الثلاجات والغسالات وغسالات الأطباق والأجزاء الخارجية المكيفة. يعد نظام أوتوروست واريور التحكم الإلكتروني في التآكل فريدا بالفعل، ويبرز لقدرته على إطالة عمر هياكل السيارات بشكل كبير من خلال استخدام تقنية تعرف باسم تدخل الأكسدة والتفريغ السعوي بالكهرباء ECDOI. هذه التقنية هي نوع من التقنيات الحالية المبهرة التي تهدف إلى مكافحة عملية التآكل. تم تصميم وحدة التحكم في الصدأ أوتوروست واريور للاتصال ببطارية السيارة القياسية وتسحب الحد الأدنى من التيار مقارنة بساعة السيارة. من خلال دورة مدتها 8 ثوان، تطلق الوحدة موجة من الإلكترونات الحرة في جميع أنحاء السيارة، تستهدف المناطق التي فقدت الطلاء والطلاءات الواقية بسبب عوامل مثل رقائق الحجر والخدوش والسحاجات. ومن خلال حماية هذه المناطق المكشوفة، يهدف نظام أوتوروست واريور إلى إعاقة عملية الصدأ بشكل كبير. تجدر الإشارة إلى أنه على الرغم من أن الشحنة المنبعثة من وحدة أوتوروست واريور صغيرة جدا بحيث لا يمكن إدراكها، فإن التداخل الذي تسببه هذه الإلكترونات الحرة يهدف إلى تعطيل عملية التآكل وإبطاء تطور الصدأ والتآكل. يعمل أوتوروست واريور التحكم الإلكتروني في التآكل. يشير مصطلح تداخل الأكسدة بتفريغ السعة الإلكتروليتية ECDOI إلى العملية المحددة التي يعمل من خلالها أوتوروست واريور. يتضمن استخدام تقنية التيار المؤثر للتدخل في عملية الأكسدة التآكل على سطح السيارة. في هذه العملية، يستخدم نظام أوتوروست واريور مبادئ الكيمياء الكهربائية والاقتران السعوي لتقديم تدفق متحكم فيه للتيار الكهربائي.
يتم تفريغ هذا التيار في هيكل السيارة، مع التركيز بشكل خاص على المناطق التي تعرضت طبقات الطلاء الواقية فيها للخطر، مثل شظايا الحجارة أو الخدوش. والفكرة هي أن هذا التيار الكهربائي المتحكم به يعطل عملية الأكسدة الطبيعية، ممن قد يؤدي إلى الصدأ والتآكل. من خلال التدخل في عملية الأكسدة من خلال ECDOI، يهدف أوتوروست واريور إلى إطالة عمر جسم السيارة ومنع أو إبطاء تطور الصدأ والتآكل. يعمل نظام الحماية الإلكتروني من الصدأ أوتوروست واريور داخل بيئة السيارات. تعمل الإلكترونيات المتطورة للنظام على إنشاء مجال إلكتروني وقائي يتخلل الهيكل المعدني للمركبة. يعمل مجال الإلكترون هذا على تعطيل عملية الصدأ المعتادة من خلال توفير كمية وافرة من الإلكترونات الحرة. في عملية الصدأ الطبيعية، عادة ما يتم سحب الإلكترونات بعيدا عن المعدن، ممن يؤدي إلى تدهور الفولاذ. ومع ذلك، فإن نظام أوتوروست واريور يتصدى لهذا عن طريق إدخال إلكترونات حرة إضافية في المعادلة. هذه الإلكترونات متوفرة بسهولة وتساهم في منع فقدان الإلكترونات من الهيكل المعدني. ويساعد هذا التدخل في عملية الصدأ في الحفاظ على سلامة الفولاذ وإطالة عمر جسم السيارة. يعمل نظام الحماية الإلكتروني من الصدأ أوتوروست واريور من خلال الاستفادة من مبادئ الكيمياء الكهربائية وتدفق الإلكترون. وفيما يلي تفصيل لكيفية عمل النظام. 1. الحاجز الإلكتروني للطلاء. أنت على حق بأن السيارات مطلية بطبقة من الطلاء تعمل كحاجز لحماية المعدن الأساسي من العوامل البيئية، بما في ذلك الرطوبة والأكسجين. ومع ذلك، يمكن أن يتطور هذا الطلاء بمرور الوقت بسبب عوامل مثل رقائق الحجر والخدوش والسحاجات. 2. توليد المجال الإلكتروني. تم تصميم نظام أوتوروست واريور للحفاظ على تدفق الإلكترونات ومعالجته داخل الهيكل المعدني للمركبة. ويستخدم إلكترونيات متطورة لتوليد مجال إلكتروني وقائي. 3. إجراء التدوير الإلكتروني. يمر نظام أوتوروست واريور بإجراء التدوير على فترات منتظمة، عادة كل 8 إلى 10 ثوان. خلال هذه الدورة، يطلق إلكترونات متأثرة في الجسم المعدني للمركبة. هذه الإلكترونات المتأثرة هي إلكترونات فائضة يدخلها النظام إلى المعدن. 4. حركة الإلكترونات وتأثير المكثف. عندما تطلق وحدة أوتوروست واريور هذه الإلكترونات المندمجة، فإنها تسعى إلى الهروب من الجسم المعدني من خلال أي فواصل في الطلاء العازل، مثل عيوب الطلاء. إن وجود هذه الإلكترونات المبهرة يخلق بيئة غنية بالإلكترونات داخل الهيكل المعدني. 5. التنافر وحركة الإلكترونات. الإلكترونات هي جسيمات سالبة الشحنة، وتتنافر بسبب تشابه شحناتها. يجبر هذا التنافر الإلكترونات المتأثرة على الابتعاد عن بعضها البعض، سعيا للعودة إلى حالة أكثر إيجابية. 6. تداخل عملية الصدأ. تتداخل الإلكترونات المتأثرة التي تتسرب عبر الشقوق الموجودة في طبقة الطلاء مع عملية الصدأ الطبيعية. في عملية الصدأ، يسعى الأكسجين إلى الاقتران بإلكترونات المعدن لتكوين الصدأ. ومع ذلك، فإن وجود هذه الإلكترونات الإضافية يعطل هذا الاقتران، ممن يؤدي إلى إبطاء تفاعل الأكسدة. 7. تأخير الصدأ الموضعي. من خلال إدخال إلكترونات زائدة والسماح لها بالخروج عبر الشقوق الموجودة في طلاء الطلاء، يعمل نظام أوتوروست واريور على تأخير عملية الصدأ في مواقع محددة حيث تم اختراق حاجز الطلاء الواقي. 8. حماية وإطالة عمر هيكل السيارة. من خلال التدخل المستمر في عملية الصدأ والحفاظ على مجال إلكتروني وقائي، يساعد نظام أوتوروست واريور على حماية الهيكل المعدني للسيارة من تأثيرات التآكل. وهذا يمكن أن يطيل عمر جسم السيارة ويساعد في الحفاظ على سلامته الهيكلية.
بشكل عام، يستخدم نظام الحماية الإلكتروني من الصدأ أوتوروست واريور التلاعب بتدفق الإلكترون والمبادئ الكهروكيميائية لإنشاء حاجز ضد الصدأ والتآكل في المناطق التي تعرضت فيها طبقة الطلاء الواقية للخطر. يوفر نظام الحماية الإلكتروني من الصدأ أوتوروست واريور لمالكي المركبات مجموعة من المزايا، ممن يساعد على حماية والحفاظ على المظهر والسلامة الهيكلية لمركباتهم. فيما يلي بعض الفوائد الرئيسية لنظام أوتوروست واريور: حماية مانع تسرب الطلاء، حماية متينة تدوم طويلا. يوفر نظام أوتوروست واريور حماية طويلة الأمد لطلاء السيارة. يساعد في الحفاظ على لمعان عميق دون الحاجة إلى إزالة الشعر بالشمع بشكل متكرر. درع يشبه البلاستيك، يشكل النظام حاجزا وقائيا على الطبقة النهائية الشفافة، ويعمل كدرع لحماية مظهر الطلاء وتحسينه. حاجز الأشعة فوق البنفسجية: يشتمل نظام أوتوروست واريور على حاجز للأشعة فوق البنفسجية يساعد على منع الأكسدة والتلاشي الناتج عن أشعة الشمس الضارة. صفائح الماء: صفائح مائية من على سطح الطلاء بسبب الخصائص الوقائية لنظام أوتوروست واريور. هذا يقلل من احتمالية ظهور بقع الماء أو الحفر على الطلاء. تحت حماية الجسم: يوفر نظام أوتوروست واريور الحماية للجزء السفلي من السيارة، ويحميها من الصدأ والتآكل الناتج عن التعرض للرطوبة وأملاح الطريق والعوامل البيئية الأخرى. حماية لوحة الجسم بمانع الصدأ: يعمل النظام بمثابة مانع للصدأ، حيث يحمي ألواح جسم السيارة من عملية الصدأ. فهو يتداخل مع تفاعل الأكسدة الذي يؤدي إلى تكوين الصدأ. الحماية الداخلية: يساهم نظام أوتوروست واريور أيضا في الحماية الداخلية، ممن يساعد على حماية المكونات الداخلية للسيارة من تأثيرات التآكل والصدأ. الحماية الشاملة: يوفر نظام أوتوروست واريور الحماية الكاملة للجزء الخارجي والداخلي للسيارة، وهو يغطي 100% من الصفائح المعدنية، ممن يضمن حماية جميع المناطق المعرضة للخطر. استهلاك منخفض للطاقة: تم تصميم نظام أوتوروست واريور لاستهلاك الحد الأدنى من الطاقة، حيث يتطلب فقط 23 ملي أمبير من التيار. هذا أقل حداثة ممن تستخدمه ساعة السيارة عادة. قابلة للتحويل والضمان: يمكن نقل مزايا نظام أوتوروست واريور إلى سيارتك التالية. إذا قررت تغيير المركبات، فمن المحتمل أن تتمكن من نقل النظام إلى السيارة الجديدة. يأتي نظام أوتوروست واريور مزوداً بضمان محدود لمدة عام واحد، ممن يوفر راحة البال لمالك السيارة. بشكل عام، يوفر نظام الحماية الإلكتروني من الصدأ أوتوروست واريور حلاً شاملاً لحماية سيارتك من الصدأ والتآكل والتأثيرات الضارة للبيئة. فهو يوفر فوائد مثل حماية الطلاء، وحماية الجزء السفلي من السيارة، ومنع الصدأ، والحماية الداخلية، كل ذلك مع استهلاك طاقة منخفضة وتوفير تغطية الضمان.